الاخوان جبت لكم هذا المنتوج ديال الحلقوم في هذا البرد هذا تقريبا 53. غنوريكم الطريقه كيفاش كديروا. المهم دابا هذا هو البرودوي كما شفتوا راه تقدمناش فيه دابا تقريبا فيه رشاشه عندهم. بسم الله. ديما اي حاجه كتقول بسم الله بسم الله بسم الله. نشوفوا الطعم كي داير له. راه فيه العسل وفيه زهره النحل. بسم الله. بسم الله. واحد الله. ايوا هذا حرويه بحال هنايا. انا راه مريض شويه ولكن بسم الله. صراحه زوين ولكن الاستمراريه ما تنقولكش شنو ندير هاد الساعه ولا شي استمراريه.